بسبب تغريدة غردتها الإعلامية مريم مجدولين راحوا اعتقلوها. ليش؟ قال اتهموها انها عميلة وهي عم تعطي احداثيات للازرق لحتى يستهدفوا الاطباء. سبحان الله، حزب الله ما عرف يمسك العميل اللي بيناتهم يلي بلغ عن فؤاد شكر وكبار القادة في حزب الله. يعني حزب الله مخترق لدرجة كبيرة انه نصهم عملاء، لكن هدول كلهم ما قدروا يمسكوا منهم حدا. تمام؟ مين مسكوا؟ مسكوا اللي ضدهم. يعني مريم مجدولين يلي ما خلت كلمة على حسن نصر الله وعلى حزب الله، هن هي اللي طلعت معهم عميلة، بس الناس العملاء اللي بيناتهم ما بينمسكوا. واحد ورا الثاني بيتم استهدافهم وبيعرفوا انهم مخترقين. ما مسكوا حدا من العملاء في بيئة حزب الله، لا، بيطلع معهم كل شيء حدا ضدهم بيكون عميل. سبحان الله على هي الصدفة. كلياتنا لازم نكون مع الإعلامية مريم مجدولين، لازم نفعل هاشتاج ولازم ندعمها ولازم تطلع بأسرع وقت. نحن خفنا عليها كتير وحذرناها كتير، لأنه بنعرف هدول ما في أسرع منهم بأنه يلفقوا لك ويعملوا لك ملف ويحطوك بالسجن.